هذه هي مقاطع الفيديو التي نشرتها هيئة الإذاعة الحكومية الصينية، ويقول الخبراء أنها تظهر أن الصين قد خطت خطوات هائلة في تطوير مركبات عسكرية مسيرة للجو والبر والبحر. ولكن ما جذب انتباه الخبراء حقا هو هذه الأسراب الكبيرة من المسيرات التي تظهر أن الصين تقوم على ما يبدو بتجهيز هذه الطائرات بدون طيار بالذكاء الاصطناعي وربطها مع بعضهم البعض لتحقيق هدف واحد. فبينما كان العالم مهتما بأمور أخرى، رأت الصين أن تطوير هذا النوع من التكنولوجيا يعد فرصة استراتيجية لبناء قوة يمكنها التنافس مع الولايات المتحدة. فلقد أمضت الصين عقودا في تحديث جيشها بهدف صريح، وهو اللحاق بالجيش الأمريكي. وتعتبر الطائرات بدون طيار جزءا أساسيا لتحقيق هذا الهدف، في حين أن المسيرات التي تخوض حروبا بأكملها بمفردها قد تكون بعيدة المنال. بالتالي تزويد المسيرات بالذكاء الاصطناعي يمكن أن يكون تحولا جذريا في الحروب المستقبلية. ولهذا السبب من سيصنع هذه الطائرات بدون طيار أولا سيحقق تفوقا تكنولوجيا على بقية منافسيه. وبناء عليه، ما هي تداعيات تزويد المسيرات بالذكاء الاصطناعي على الحروب القادمة؟ ومن الأقرب للفوز في هذا الصراع؟ هل ستمضي الصين قدما في توسيع الفرق بينها وبين الغرب في هذا المجال، أم أن أمريكا ستلحق بالصين؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو بلس. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث يجب على كل دولة المرور بعدة خطوات لبناء جيش من المسيرات الذكية. وأول خطوة هي بناء عدد ضخم من المسيرات التي يمكن تشغيلها ببرامج الذكاء الاصطناعي. فتاريخيا امتلكت الولايات المتحدة الأمريكية منذ فترة طويلة عدة أسلحة عسكرية متقدمة بأعداد ضخمة، فهي تمتلك أكبر عدد من الطائرات المقاتلة والمركبات القتالية المدرعة وحاملات الطائرات أكثر من أي دولة أخرى. بالتالي التفوق العددي مهم لحسم أي حرب مستقبلية. لهذا قامت الصين باستنساخ بعض أقوى الأسلحة في الولايات المتحدة. على سبيل المثال نجد طائرة وينغ لونغ المسيرة الصينية، والتي جناحاها طويلان يمكن مقارنتها بطائرة ريبر الأمريكية بدون طيار، والتي تستخدم في الضربات الهجومية. كما أن طائرة دراغون الصينية بدون طيار المرتفعة تشبه طائرة المراقبة الأمريكية جلوبال هويك. كما تقوم الصين ببناء طائرات بدون طيار تعمل لمقاومة ظروف الحروب. لهذا تقوم كل من الدولتين بتصنيع مركبات سطحية بدون طيار وغواصات يمكن استخدامها للمراقبة وزرع الألغام أو إطلاق التوربيدات على السفن الحربية. وبالنسبة للمجال البري تقوم كلاهما بتطوير مسيرات مثل هذه الكلاب الآلية التي يمكن استخدامها لتقييم التهديدات بإطلاق الأسلحة الصغيرة وربما حتى التعامل مع المتفجرات، بينما يبقى البشر على مسافة آمنة. ثم نجد الطائرات المسيرة الصغيرة والرخيصة، والتي أصبحت مشهدا عاديا في حروب اليوم. فبينما يقول الخبراء أن أمريكا تتصدر قائمة الدول المصدرة للطائرات العسكرية الكبيرة، تعتبر الصين هي الرائدة عالميا في تصنيع الطائرات بدون طيار من الفئة الاستهلاكية، وهي تهيمن على سلسلة التوريد العالمية، حيث تسيطر شركة DJI الصينية على ما يقارب من 3/4 السوق العالمي، أي تقريبا 72% من الطائرات المسيرة الموجودة في السوق. وهذا لا يمنع من القول أن الولايات المتحدة كافحت في الوقت نفسه لصنع طائرات بدون طيار صغيرة يمكن الاعتماد عليها على نطاق واسع، ولكن إلى الآن لم تصل لما وصل له الصينيون من تقدم في تصنيع هذه المسيرات بجودة عالية وسعر مقبول. وهذا هو السبب وراء التمسك كلا الجانبين في حرب أوكرانيا إلى حد كبير بطائرات DJI الصينية بدون طيار. على الرغم من أن الشركة تقول أنها تعارض استخدام طائراتها
في القتال. وللأمانة لا تمتلك الطائرات بدون طيار الكبيرة قدرة على حمل نفس الكمية من الأسلحة مثل الطائرات المقاتلة التقليدية، ولكن في المستقبل يمكن أن تكون الطائرات بدون طيار مفيدة جدا عند ربطها بطائرات أخرى بدون طيار، ويمكن أن يتجاوز حجم حمولة هذه المسيرات مجتمعة أكثر من الطائرة المقاتلة الواحدة الحديثة. لهذا لا تزال الولايات المتحدة والصين تستكشف بعض الاستراتيجيات لاستخدام الطائرات المسيرة التي تعمل بالذكاء الاصطناعي، والتي تعتبر رخيصة جدا، حيث يمكن أن يعادل سعر 1000 مسيرة سعر طائرة مقاتلة واحدة مثل طائرة F-35 الأمريكية، حيث تعول الدولتين على تدريب أفرادها لاستخدام أسراب من المسيرات بأعداد ضخمة في الجو والبر وحتى البحر، وكلها مرتبطة بالذكاء الاصطناعي للتغلب على خصم أو تنفيذ مهمة، حتى لو كان لكل جهاز على حدة قدرات محدودة، حيث تعمل أسراب مسيرات بشكل أفضل عندما يكون عددها أكبر، فحتى لو تم استهداف البعض منها لن يتم المساس بالمهمة الأساسية لاستهداف منطقة معينة أو جمع المعلومات حولها. وقد استخدم كلا البلدين أسرابا من الطائرات بدون طيار، ولكن فقط في التدريبات، والتي أظهرت تطورا مهما في التنسيق والتواصل بين مختلف المسيرات لقصف منطقة معينة. وفي المستقبل قد لا يتطلب الأمر مشاركة بشرية لإدارة الطائرات بدون طيار، ولكن قد تكون مبرمجة لإبقاء البشر على اطلاع بما تقوم به تلك المسيرات على أرض الميدان. في هذا السياق تقول سياسة البنتاغون أن البشر مسؤولون عن استخدام القوة من قبل الأنظمة المستقلة، ولكن الكثيرون يشعرون بالقلق من أن معارضي أمريكا لن يتبعوا نفس المبادئ التوجيهية الأخلاقية التي يمكن أن تمكنهم من ضرب الولايات المتحدة بشكل أسرع. فالإدارة الأمريكية كانت قلقة للغاية بشأن الأسلحة المستقلة الفتاكة، فهذه الفكرة القائلة بأن الطائرات بدون طيار ستعمل بشكل كامل مستقلة عن الإنسان وتتشابك فعليا مع الأهداف تمثل رعبا لدى أمريكا. ولديكم الأفلام الأمريكية التي تنتجها هوليوود سنويا عن غزو أمريكا من قبل الفضائيين أو عبر روبوتات التي تعمل بالذكاء الاصطناعي والتي تتفوق على الذكاء البشري في نهاية المطاف. لهذا تكنولوجيا المسيرات المرتبطة بالذكاء الاصطناعي يمكن أن تكون الحل لعدة دول أخرى لاستهداف أمريكا عبر عدة أسراب من المسيرات التي تم اختبارها فعليا مسبقا وتم تسميتها بأكوام الطائرات بدون طيار، حيث يتم إحضار طائرات بدون طيار مختلفة يتم التحكم فيها بشكل فردي إلى ساحة المعركة لأداء وظائف متميزة ومتسلسلة في كثير من الأحيان، مثل تحديد الهدف من مسافة بعيدة ثم التأكد من المسافة أقرب على أنه يمكن إرسال المعلومات إلى المشغل البشري الذي يقضي على الأهداف، بينما يمكن استخدام الذكاء الاصطناعي بطرق محدودة داخل مجموعة الطائرات بدون طيار، مثل تجنب الاصطدام بالأجسام التي يكشفها الرادار مثل الجبال والهضاب وحتى الطائرات المعادية، وجمع المعلومات الاستخباراتية. وكلما زاد عدد أجهزة الاستشعار الموجودة على متن الطائرة زادت قوتها، خاصة في الصراع الافتراضي حول تايوان، حيث سيحتاج كلا البلدين إلى أكبر قدر ممكن من المعلومات الاستخباراتية حول مساحة المعركة قدر الإمكان. كما سيساعد تطوير الكاميرات الحساسة للأجسام والأجهزة التي تعمل بالأشعة الحمراء والأجهزة الاستشعارية للترددات الكهروضوئية في جعل هذه المسيرات كابوس لأي جيش ستواجهه في المستقبل. كما تستعمل أمريكا هذه الطائرات المسيرة لمرافقة طائرتها المقاتلة من أجل جمع المعلومات حولها، وهذا يجعل مهام تلك المقاتلة أكثر أمنا. ومن المرجح أن يحتاج كلا البلدين إلى أنواع مختلفة من الطائرات بدون طيار المجهزة بالذكاء الاصطناعي للانتصار في الحروب، خاصة في المواجهة المحتملة في تايوان، حيث يمكن للصين أن تطلق طائرات بدون طيار من شواطئها، بينما ستحتاج الولايات المتحدة إلى طائرات بدون طيار أطول من حيث المدى للانتشار في تايوان، نظرا لأن قواعدها العسكرية بعيدة نسبيا عن تايوان.
لكن كلاهما سيكتشفان حلا بديلا. فلقد نفذت الصين خطة من 3 أجزاء للحاق بالجيش الأمريكي، وأول خطوة هي الميكنة أو تقليل عدد القوات التي تحتاجها من خلال التركيز على بناء ترسانة عسكرية من الأسلحة تعوض قدرا كبيرا من المهام التي يقوم بها الأفراد. أما الهدف الثاني فهو جعل الجيش الصيني جيشا ذكي يقوم على إدراج الأنظمة المعلوماتية داخله، خاصة في مهام المراقبة، حيث طورت الصين أنظمة الأسلحة والمراقبة الخاصة بها للسيطرة على مساحات أكبر خلال أي معركة محتملة في المستقبل، وهي قطعت أشواطا مهمة في هذا المجال. أما الهدف الثالث فهو ربط المنصات العسكرية بالذكاء الاصطناعي لتسريع عملية صنع القرار والتواصل مع الذكاء الاصطناعي. وحتى الآن تقول الصين أنها حققت الهدف الأول من خلال مكننة الجيش الصيني، وهي الآن قاربت على جعل الهدف الثاني مكتملا عبر إدخال المعلوماتية داخل كل فروع الجيش، ليبقى الهدف الثالث والذي من المرتقب أن يكون جزءا لا يتجزأ من الجيش الصيني ابتداء من سنة 2040. فبناء الطائرات بدون طيار الذكية قد يستغرق سنوات إن لم يكن عقود، ولا أعتقد أن الصين ستفعل ذلك الآن، ولكن يمكن أن نرى طائرات بدون طيار مدعمة بالذكاء الاصطناعي، بمعنى أن الطائرات بدون طيار التي تعمل بشكل مستقل تماما عن البشر في السنوات 5 القادمة قد تكون ممكنة نسبيا. لهذا نجد الآن كل من الولايات المتحدة الأمريكية والصين تضخ مليارات الدولارات في بعض الشركات للذكاء الاصطناعي، لأنه هو السبيل الوحيد لبناء طائرات مسيرة ذكية بالكامل. وللأسف الدول العربية خارج التصنيف في هذا المجال وكل المجالات التكنولوجية المتقدمة الأخرى. فهل تعتقدون أعزائي المشاهدين أن هذا التنافس الصيني الأمريكي في مجال الذكاء الاصطناعي والمسيرات يمكن أن يخلق أفضلية نسبية للدولة الفائزة فيه، أم أن وجود أسلحة تقليدية مثل الأسلحة النووية هو الأساس لتقييم القوة العسكرية للجيوش، ولا تؤثر فيه الأسلحة الذكية التي يتم الآن تصنيعها؟ أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم ثلاثاء وجمعة على الساعة 7 بعد الزوال بتوقيت مكة المكرمة. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو بلس.